سألنا الكرة الأرضية منو العزوبية زيارة الأربعينية تقول الشاهد عراق حسين مد سفرة من الموصل إلى البصرة لحد ما توصل الحضرة عراقك واحد الله الحسين جنن الحسين الحسين شنو الحسين عناوين حضن عناوين مجانين أعقل مجانين بالحسين بالحسين نار الكرم للضيف وجت والكربلاء حسين حد نار الكرم للضيف وجت والكربلاء حسين حد